البنات هنايا غادي نديرو لاصوص طوماط نتاع لا بيتزا تاعنا. دونك ساره غادي دير في الطاجين تاعنا درت ديجا شويه تاع زيت زيتون. ساره tu mets la tomate. Tu rajoutes l'ail. Oui. Donc j'ai mis 2 gousses d'ail, زوج سنات توم. هنا غادي ندير un petit peu نتاع الفلفل الكحل poivre, un petit peu de sel. Vas-y, t'en mets. Encore un tout petit peu. Voilà, c'est tout. Et un petit peu des herbes de Provence. ولا الأعشاب المنسمة هذيك. هذا مكان نديروها فوق النار طيب باش نخلوها تبرد قبل ما نديرو لا بيتزا تاعنا. وي. السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. تلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. اليوم جينا باش نوجدوا مع بعض لا بيتزا. Et la première des choses que j'ai préparé كما شفتوا هي لا صوص طوماط. انا حطيتها ديجا فوق النار طيب باش يكون عندها الوقت باش تبرد. ودروك غادي نبداو نوجدوا لا بات بيتزا تاعنا. دونك سي اون بات ماجيك اللي نقدروا نستعملوها في شحال من وصفه. اليوم انا غادي نستعملها باش ندير بها اون بيتزا. نحتاجو هنايا 1 كيلو فرينه، الماء اللي نعجنوا به. عندي هنايا 60 غرام نتاع الزبده اللي راني مقطعتها هكا قطع صغيره، ما غاديش ندوبها، نزيدها في العجين هكا باش تتعجن مع لاباط. هنا غادي نحتاج 6 مغارف كبار نتاع الحليب بودره. عندي مغرف كبيره تقريبا 20 غرام نتاع الخميره، ومغرف كبيره نتاع السكر تقريبا دير 15 غرام نتاع السكر، مغرف صغيره نتاع الملح. وعندنا الاعشاب المنسمه اللي هي لي زارب دو بروفانس. كل واحد واش يبغي يدير. لا ما عندكمش تقدروا ديروا غير لو تان ولا ديروا الغوماران اللي هو اكليل الجبل. لا ما كانش ما ديروش كاع، خلوها غير ناتور. انا نبغي نسم لاباط باش هذاك الاعشاب تمد لها نكو شباب. دونك فوالا هادو هما لي زانغريديون تاعنا. غادي نحتاجو دروك نخلطوا كاع المقادير مع بعض في البيتران ونخلوهم يتعجنوا، ونبداو نزيدوا عليهم الماء غير بشويه. دونك انا غادي نبدا ندير لي زانغريديون ونعاود معكم لي زانغريديون اون فرونسي. دونك في لو بول نتاع لو بيتران تاعنا فوالا ندوها كوتي. غادي نحتاجو نديرو 1 كيلو دو فارين. Donc dans le bol du pétrin, on va mettre 1 kg de farine. Doucement. Donc le pétrin, on a mis 1 kg de farine. On va venir rajouter les 60 grammes de beurre coupé en petits morceaux. Surtout pas fondu. نحتاجو les 6 cuillères de poudre de lait. Voilà. Une cuillère à soupe de levure pour le pain et une cuillère à soupe de sucre. Vas-y. Voilà. On va rajouter les herbes de Provence ici. غادي نحطوا لاباط تاعنا تتعجن، ومن بعد في التالي نزيدوا الملح. ما غاديش نديروا الملح او ديبي، نخلو حتى لاباط تاعنا تتلم، ومن بعد نزيدوا لها le sel تاعها. Attends ça, je vais mettre une petite quantité d'eau. ومن بعد نبدا نزيد غير بشويه. هنا غادي نحبس لو بيترا تاعي، نزيد نص مغرف كبيره نتاع لو سيل avec un petit peu d'eau pour diluer avec le sel, et je remets mon pétrin à tourner. Voilà les filles, le même bol qu'on a donné fait la farine, on va venir remettre notre pâte.
نعاودو نحطوها في نفس البول ونخلوها تعاود تخمر. البنات فوالا العجينه نتاع البيتزا تاعنا خمرت، عاد خمرت لي بلوس كيل فو كاع. دونك انا سكو جو في فير دروك جو في لا ديغازي، غادي نخويها انا من لو سالاديي. نتاع فرينه نتاع الروز، انا عندي فرينه الروز. اللي ما عندهاش لا فارين دو ري يقدر يستعمل السميد الرقيق، فريمون هذاك الرقيق. ندير هكذا هاد الكميه هكذا ونحط عليها باش ما تلصقليش لاباط تاعي، ونكمل لي زوطخ نلويهم هكذا. ندير الكموسات تاوعي، جو في اون فيرميتور اون با هكذا. انا هنا غادي نخلي هاد لي بولات تاوعي يرتاحوا تقريبا واحد 10 دقائق. فوالا البنات دروكا هنا انا غادي نبدا ندير البيتزا تاعي. دونك ندي ان تي بو هاد لا فارين دو ري، نحط هاد الفرينه تاع الروز، وراح نبدا ندي ان بول نتاع لاباط تاعي. داك تشوف فيها راه خامره، ونبدا نحلها هكذا. شوف نخلي دابور هاد الاطراف يكونوا شويه غلاط، ونبدا نحل فيها هكذا في الوسط، نحل وندور او ميم طون. فوالا اللي ما يقدرش يدير هكذا يقدر يعاون روحو بالوراق. دوك ندير فوالا هكذا، تاخذوها وتحلوها بالوراق عادي كيما نحلو نابوت كل عجينه واحده اخرى. بزاف فوالا، ونجو نحطوها على لو بلاطو تاعنا. راك تشوف فيها تجي ساهله، نديروا لها هذيك لا فارين باش نتحكموا فيها. فوالا لا بيتزا تاعنا الغل تاعها كيفاش داير. انا هنا في لابوشادوي تاعي وجدت ديجا هذاك لو فرomاج ا تارتيني اللي غادي نجي ونديرها هكذا سور تو لو كوتي. من بعد نجي نبلع هاد الاطراف هكذا غير بيديا بصباعي. جو فيرم على داك الفرماج، نزيره في الوسط وندير اون بتيت بريسيون بصباعي سور لو كوتي هكذا. دونك نلوي هذاك العجين على الفرماج وندير اون بتيت بريسيون. شوفوها كيفاش. دروك نجيو ندو شويه من لاصوص طوماط تاعنا اللي وجدناها مع بعض. هنا نجو نديرو لي طرونش نتاع السلامي تاعنا. ما نكثروش بزاف. نديرو اوسي لي طرونش نتاع الفلفل. راح نديرو هنا تاني دوائر من لا طوماط. نسيو ما نديروهاش فوق الفلفله باش الفلفله تاعنا طيب هكذا.
نزيدو فوق لا طوماط راح ندير هنايا دوائر من هاد لو فرomage دو شيفر، الفرماج نتاع الماعز. ناخذ هادو دوائر من جبن الماعز، هذا اللي يجي هكا كم ديبوش، نحطوهم فوق الفرomage فوق لا طوماط، ونجو ندو هاد لو ميلونج. عندي هنايا اللي قلت لكم وجدتها لا صوص تجي فيها المعدنوس والثوم وزيت الزيتون، نرحوهم كامل مع بعض باش نتحصلوا على هاد الخليط هذا اللي غادي نجو نديروه فوق فوق لا طوماط ولو فرomage تاعنا. نجبو دابور نديرو هكذا ونزيدو فوق لو فرomage. هذا غادي نكهلنا هذيك لا طوماط ولو فرomage، ومن بعد نزيدو شويه برك الفطر، ما تكثروش بزاف باسكو الشامبينيون يطلق الماء من يكون جديد. اذا ما عندكمش ديروا الفطر المعلب. ومن بعد عندي هنا ان ميلونج، درت خلطت ما بين لي مونطال والموتزاريلا. هذا ما غادي ندير في هاد البيتزا ونحطها طيب. قلت لكم الطياب نتاع البيتزا تاعكم يلزمها طيب في طومبيراتور تكون عاليه، يعني من 230 حتى ل 250 درجه، تقريبا 6 حتى ل 8 دقائق، ما نزيدوش عليها حتى نشوفوا هادو الفاصون تحمرت. العجين تاعنا غادي يتحمر هنا شويه سور الكوتي، الفرماج تاعنا غادي يتحمر، نخرجوها تو سويت. دونك دائما ديروا لها الوقت، الا عندكم تقدروا تريقلوا لها الوقت، ريقلوا الوقت على 6 دقائق، وهذوك الدقيقتين اللي بقاو تشوفوا نتوما والفرن تاعكم. البيتزا تاعنا هايله واجده. شوفوا البيتزا تاعنا كيفاش خرجت من لو فور محمره بيان، والعجين تاعها كيفاش يجي مقرمش وطري و ميم طون. هنا ندي ديريكتومون قطعات البيتزا تاعنا، نقطعها لك خرجتها راني درتها على البابي الالمنيوم باش تقعد حاميه. نكمل نزيد ندير هذيك باش كامل طونسميها طاب وتكون البيتزا تاعنا يكونوا على حامين. البنات فوالا لي بيتزا تاعنا هما واجدين قدامكم، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو هذا تاع اليوم، وتجربوا الوصفه نتاع البيتزا. وهاد لاباط اللي رائعه رائعه رائعه، شوفوا كيفاش تجي فريمون تجي تهبل. هنا غادي هذه لا ديرنيير اللي خرجت هذاك من الفوق، نقصها معكم شوفوا كيفاش تجي. فوالا ونشوف معكم. هاي لك وحده خصها مليح هنا.
شوفوا العجينه تاعنا كيفاش تجي، كيفاش طايبه من تحت بيان محمره. لو فرomاج تاعنا كيفاش يجي على برا. دونك هذه هي العجينه تاعنا لا بيتزا، ان شاء الله تعجبكم كامل كيف كامل. انا درتهم كامل بالفلفله ولا لا طوماط لا صوص هذيك نتاع المعدنوس مع الثوم والزيت الزيتون اللي تعطيها غو هايل. دونك فريمون ايسيي. نتمنى ان شاء الله تكونوا تجربوها لاباط نتاع البيتزا وهذه الطريقه، وتخلوا لي في لي كومونتير ان شاء الله لي كومونتير تاعكم فواغ لا عجبتكم كيفاش جاتكم لاباط. وان شاء الله ثاني تنجحوا في الطياب تاعها. كما قلت لكم دائما الفور لازم له يكون فور حامي وطيب فريمون قريبه لو بلو با بوسيبل في الفور تاعكم. ما ديروهاش في الوسط، ما تعلوهاش، ديروها فريمون بريسك لتحت. يعني ديروا لا غري حطوها كاع لتحت وحطوا لا بيتزا تاعكم طيب باش هكا عندها الوقت باش تطيب وتتحمر لكم غير شويه، ما تنحرقش من الفوق. لو كانت تعليوها غادي تنحرق لكم. فوالا هذه هي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم لا فيديو. انا نقول لكم خليكم في امان الله، نتلاقاو في وصفات جدد ان شاء الله، ومع السلامه.